أخلت السلطات الفرنسية قصر فرساي أحد أهم المعالم الأثرية الشهيرة في البلاد لأسباب أمنية، وقالت إدارة القصر أنها ستعاود فتح القصر بمجرد الانتهاء من إجراءات التفتيش. واضطر نحو 2000 شخص إلى مغادرة القصر بسبب إنذار بوجود قنبلة وفقا لمصدر بالشرطة. ومنذ منتصف أكتوبر الماضي تم استهداف القصر بالعديد من الإنذارات الكاذبة بوجود قنابل، وأغلق القصر أبوابه أمام الزوار عدة مرات. فخلال 8 أيام طال الموقع الأثري 7 إنذارات كاذبة، وهي أفعال يعاقب عليها بالسجن لمدة 2 وغرامة قدرها 30,000 يورو.